देवबंद से हाँ प्यार है, देवबंद से हाँ पालिहाना प्यार है। في صحبة أزهار فاحت في صدق حديث الإشراق فأتيت لأرسم لوحتنا شعرا ببلاد الأشواق فأثير براءتها سحر من فاد رزينة أخلاقي وجنى تسبيك ثقافتها فأبيك النبع الرقاق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالروح البراق وتفاؤل رمل يمنعنا بشرا في أقصى الأعماق والضيوف تحلق مبدعة بسماع الإبداع الراقي وسجاة تمتاز بإيثار وتبيع الفاني بالباقي. دراسة الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي قد تطلق النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة الأزهار فارت بالصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسل لوحتنا شعرا ببلاد الأشواق ومشاعر قلوب جذاب وتحيط القلب بميثاق ذات الذوق تعاملها حازت رضاء الآباء ولدى اللواء بشاشتها تتهالى كالنهر الساقي هبة تتقدم واثقة في كل مجال خلاق ودموع الغادة ميزها فاقت بالعزم السباق هند بالعقل تميزها ترقى بالفكر الدفاق. صارت أخلاقي قد تطلق النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة الأزهار فارت بالصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا ببلاد الأشواق نجماهم أدب مجتمع وتسير بخطب تواق أنهينا اليوم محطتنا ونسينا كل الإرهاق. والصدر مليء بكلام هو أشرف ما في الأوراق آي الرحمن ستحتونا وبها سنطير لآفاق. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق يا رب وحقق غايتنا فبدونك ليس لنا واقي. والصدر مليء بكلام هو أشرف ما في الأوراق آي الرحمن ستحتونا وبها سنطير لآفاق. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق يا رب